السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير البنات، إن شاء الله تكونوا كامل ملاح، ومرحبا بكم معايا في قناتكم أطباق وتدابير سهام القلمية. اليوم بحول الله عنا روتين متنوع. هذا الروتين كنت درته للأمانة نهار السبت. يعني باه تكونوا على بالكم برك. أول حاجة درتها كي نط بيان سور بعد ما صليت، جيت طيبت القهيوة تاعي بديت نشرب فيها. هنا كيما راكم تلاحظوا مازال ما طلعش نهار مليح، يعني كنت نوض بكري. كيما ساير الايام، لانه اللي تعود متعوده انها تنوض بكري امبوسيبل تبقى راكده وما يجيهاش النوم. فوالا هذا البول كنت بزاف سقسيتوني عليه نهار شفتوه في لانيفرسير تاعي. فوالا البنات، هذا يشراه من عند خو حمدي اللي يبيع لي زاكسيسوار في البولفار، اللي مهتمين برك هذا مكان. ودركا نبدا مباشرة مع الخدمة تاع الدار تاعي، تبعوا معايا. انا اول حاجه نديرها بعد ما نكمل الفطور تاعي، اني نبدا ندير الغداء نحيه من الطريق، ومن بعد نبدا في خدمه الدار. بالنسبه لغدايا نهار اليوم كما راكم تلاحظوا معايا هنا، غدايا عدس ان شاء الله. حطيت هنايا بعد ما غسلت وشللته مليح، حطيته يورم في ماء سخون كما راكم تلاحظوا مده درجين ولا 10 دقائق با بلوس. ومن بعد نبدا نحك فيه، نحيلو هذيك القشره تاعو اللي تجي من الفوق، لان هذيك هي اللي تخلي العدس تاعكم يجي لونه مش مليح. اونتر طون رحت انايا نقلي في البرمه تاعي. حطيت هنا بصله متوسطه، حطيت 4 سنات من الثوم، 2 حبات من الجزر قصيتهم رقاق يمدوا لي بنه واكيد فيهم فايده. حطيت ملح فلفل اسود ورشه من الكمون، نخليهم يتقلاو مليح مليح باش تجي البرمه تاعي بنينه ويجي العدس تاعكم بنين. هنا ايضا شوفوا معايا هنا العدس تاعي، نحيلو دركا ديال القشره. هنايا بالنسبه للناس اللي يقولوا تاني يوجعهم الكولون كي ياكلوا الحبوب ولا خاصه العدس، انا نقول لكم باللي العدس كي تنحيولو القشره دي امبوسيبل يوجعكم في الكولون. نقلي البصل تاعي بشكل ممتاز مع ديك الزروديه، ومن بعد نجي نضيف عليه كميه العدس بعد ما كنت قشرته. نزيدو نقليو العدس تاعنا تاني، لازم يتقلى بيان باش يجينا بنين. نزيد نضيف عليه الان كيما راكم تلاحظوا نصف ملعقه طماطم مصبره. نخليو هذيك الطماطم تاعنا تتقلى مليح، نضيفوا لها شويه تاع ما سخون باه تتحل معانا وتتقلى بيان باش تتنحى لها هذيك الريحه تاعها. ومن بعد نمرقوا بما سخون بشكل عادي جدا، نمرقوا بالشكل هذا. انا نزيد له شويه تما لانه هذا الماء قليل. هنا اذا زدت له هذه الكميه من الماء ونغلق عليه مباشره لا كوكوت ونخليه حتى يطيب. بعد ما هز الغالية نقفل عليه لاكوكوت ونحطها في جهة الخضر كما راكم تلاحظوا، ونريقلها. ريقلتها هنا على 15 دقيقة، ولكن نقول لكم العدس راهو 10 دقائق يكون طيب في هذه لاكوكوت. راح تسمعوا هنايا موسيقى، ومن بعد تبدا مباشرة ينقص الوقت، يعني راهي تحسب لكم في الوقت تاعكم. ومن بعد جيت مباشرة باش ندير الكسرة تاعي. كيما راكم تلاحظوا كسرة رخسيس كيما مالفا نديرها معاكم كي العادة، يعني نخليها لكم ديما في صندوق الوصف. كنت عجنتها قبل بيدي وعملتها معاكم في القصعة نورمال. كسرة قاطو ما كانش كيفها. بالنسبة للعجان والله لو بيتران اليوم ان شاء الله راح نتكلموا عليه. انا بالنسبة لي يعجبني بزاف لانه فيه بزاف لي زاكسيسوار ومفيد. فيه البول هذا، فيه تاع اللي ترحينا لا فيوند هاشي، وفيه لو بول ميكسور، يعني نعمة في الكوزينة. اول حاجه راح نتحدث لكم عليها اللي هي الماركه تاع البيتران، هي اركوديم. كما راكم تشوفوا فيه سرعات متفاوته من 0 حتى ل6.
عندكم هدية السوداء دي، هدية باش تعاودوا تطلعوا ولا تهبطوا البيتران تاعكم، اسكو تحطوه في وضعية اللي يعجن فيها ولا لا. هذيك البي تاع لو بيتريساج ولا العجن كيما هك الكسرة ولا لي بغيوش ولا، بصح انا ما ننصحش بها. علاش؟ لانها كي تحطوها في الوضعية ديكا عندكم واحد البياسة هك تجي مسننة داخل كيما اي ماشينة، تتاكل بسرعة. لهذا ننصحكم كي يعود عندكم سميد ما تفوتوش السرعة الثانية ولا الثالثة كأقصى حد. هذا بالنسبة لمارك الملاح. هذه الماركة تاع أركوديم، أنا كنت شريتها ب2,600، عندها عام تقريبا وهي عندي دركا. لا عام مشي تقريبا، عام وهي عندي. الحمد لله ما صار لها حد شي. كيما راكم تشوفوا فيها 6 سرعات ولا 6 فيتاس، تقدروا توصلوا للسانكيام ولا 6 فيتاس كي يعود عندكم عدام ولا فارينة. باغ كونتر كي يعود عندكم سميد ما ننصحكمش انكم تفوتوا السرعة الثالثة. لا كاباسيتي تاع البول يهز 3 كيلو. وش كاين تاني؟ فوالا. انا كي نحط نعجن فيها الكسرة ديما عندكم هدايا البوطون اللي تشوفوا فيه هنا من الفوق. هذا يستم بوطون دو سيكوريتي ولا زر الامان. كون يعودوا عندك ولاد ولا حطيه ديما في الوضعية دي باه كي يدوروها ما تمشيش وما تخافيش عليهم، حتى ندوروه من الفوق في جهة اي ولا واحد باه يمشي معاك البيترا تاعك ويولي يعجن بطريقة عادية. ولا كان عاد يعجن وحليتي قطعة من البيترا راح يحبس العجن فورا. هذا كان بالنسبة للعجان. ان شاء الله نكون فدتكم وما نسيت والو، ولكن كاش ما تساؤل واحد اخر ديما راح نجاوبكم في التعليقات بحول الله. ودركا كيما راكم تسمعوا هنا هذه الموسيقى باللي الوقت اللي حددته للاكوكوت تاعي راهو كمل. بالتالي راح نطفي النار ونبدا مباشرة نربز على هدية ولا نضغط على الناقص هذا باش تحبس هذيك الساعة وتحبس الموسيقى. ومن بعد نحي هذه الساعة تاعي هنايا ندورها جهة الطاقة، نحي لو غيدو تاعي وتكون الطاقة تاعي محلولة. فوالا باش ما نخافش من هذيك لا فابور كي تبدا تطلع. ونرجعها مباشرة كما راكم تلاحظوا لهنا باش تتحل معايا بعد ما يخرج هذاك البخار تماما باش نقدر نحل لاكوكوت تاعي. فوالا بعد ما حبس هذاك البخار جيت حليت لاكوكوت. شوفوا معايا العدس تاعي كيف مش طاب، يعني طاب زبده. جا واحد العدس شهيتكم بالصحه والهنا، والله خير من عدس طيب باللحم. ومن بعد جيت مباشرة بديت نطيب في الكسرة. شوفوا البنات كي قلتوا لي ما طيبيش بالموس وما تتقبيش بالموس، هاني ناخد الراية انا كيما تنصحوني ندير. وديما لكن عاد عندكم اي ملاحظات ولا اي نصائح قولوا لي راني نتقبلها يعني بصدر رحب. والله ما كاين مشكل، كما قالوا ناس بكري اللي فايتك بليله فايتك بحيله، وانا نتقبل كل ارائكم على راسي من الفوق. وهاي الكسيره تاعنا الله الله. دركا راح نحط مباشره الغداء نتغداو ونكملوا لاغوتين تاعنا تنهار اليوم. وهاو غدايا اليوم يعني غدا سامبل بسيط. كيما كل العائلات الجزائرية يبدأ يبرد شوية الحال ندورها حبوب، يعني هذا هو الحل. هاو العدس تاعي شوفوا القوام تاعو كيف مجا، يعني احنا نشتيو العدس يجي هكا شوية تقيل. شاهدكم بالصحة والهنا ان شاء الله البنات. ومن بعد جيت مباشرة بديت حطيت القش في لاماشين باش نغسلو. ومن بعد رايحين نروحوا نغسلوا الأحذية اليوم حاشاكم أعزكم الله. وبعد ما كملت لاماشين شرط القش. ومن بعد جيت اليوم رايحه بوغ لا بروميير فوا باه ما نكذبش، هذه اول مره راح نحط فيها حاشاكم صبابط ولا لي سوليي يتغسلوا هكا في لا ماشين. كيما راكم تلاحظوا درت لهم هذه الشيطه انا عندي من قبل، يعني ديما نغسل بها صبابط بيدي مش مالفه نحطهم في لا ماشين. درت هذا البابي الومنيوم، يعني شفتها في عده قنوات مانيش انا اللي اخترعت هذه. راح نحطهم من الداخل ونحطهم يتغسلوا في لا ماشين.
بعد ما كنت نظفتهم مليح ونحيت لهم هذيك الغبره كامله حاشاكم من الفوق ومن التحت بهذيك لابغوس، نجي درك نحط فيها هادو من الكويرات تاع البابي الومنيوم ونحطها مباشره في الماشينه بالشكل هذا. نجي نحط الان سائل الغسيل ونزيد نحط لادوسيسون ولا المنعم ولا معطر الملابس ونبروغراميه دركا لا ماشين تاعي. في هذا البروغرام اللي عندي انا مكتوبه فيه اوت دور فيتمون دو سبور كيما راكم تلاحظوا. هنايا درجة الحرارة ما لازمش تفوت 40 درجة مئوية ونديروها 1000 تور. هنايا درجة العصر ونديرو لا ماشين تاعنا تمشي بشكل عادي جدا. وهما هنايا الاحذيه تاعي حاشاكم حاشاكم البنات كيما راكم تلاحظوا. يعني والله خرجوا يشعلوا شعيل الله يبارك بيان. انا عجبني الحال سي لا بروميير فوا اللي نديرها وبصح عجبني الحال كي شفتهم كيما هكا مضاف وخرجوا بخاسك شايحين. انا الحق قبل ما تكمل لا ماشين كنت ديجا مسحت الدار. بقالي دركا غير التنظيف العميق تاع آلة الغسيل. كما تعرفوا السبت راهو بالنسبة لي يوم شاق ومتعب جدا. يعني ربي يكون في عوننا ويقدرنا برك هذا مكان وانايا ماذا بيا نحفزكم ونموتيفيكم على قد ما نقدر. وكل ما تقولوا لي يعني كي تعطينا طاقة إيجابية والله ما تتصوروش قد ماش نفرح. فوالا بالنسبه للتنظيف العميق تاع لا ماشين انا كي نتوسوس ولا كي نشوفها كيما هك توسخت شويه ندير لها هذا التنظيف العميق بالبيكربونات والخل. نحط البيكربونات بارتو ونحط لها الخل ومن بعد نولي يعني نحكها بيان بشيتا ولا. ونجيب هنايا حاشاكم بغوسادون قديمة يعني فرشاة أسنان ونبدأ نحك فيها نحك بيها عفوا في لاماشين تاعي. هنايا جهة القجر هذاك ونغسلو حتى هو داك القجر ونخليوه يشيح. نغسلو هدايا طنبوغ اللي راكم تشوفوا فيه. هدايا الجوان تاني لازم نغسلوها كاملة مليح مليح ونحكوها ميم سي ما تغسلوش فيها الأحذية كما قلت لكم. هذا التنظيف العميق تاع آلة الغسيل يخلي الماشين الغسالة تاعكم ديما جديدة ومضيفة وبإذن الله ما تفزد لكمش. ودرك بعد ما كملت وحكيت بيان الغسالة تاعي نجي في القجرادة اللي نحطو فيه لو ليكيد ماشين نحط فيه البيكربونات. ونزيد نضيف عليها كمية الخل اللي تقدر بقرعة كبيرة تاع خل نحطها كاملة هنا في القجرادة كيما راكم تلاحظوا معايا هنا باش تنحينا ديك الأوساخ المتراكمة. فوالا ها هي قرعة يعني تاع إطرة ونص دي ولا إطرتين قرعة كبيرة المهم تاع الخل. وندير نبروغراميها في ديلي اكسبريس معناتها لافاج اكسبريس تاع 28 دقيقة بصح نحول درجة الحرارة على 90 درجة مئوية يعني اعلى درجة حرارة. ودرجة العصر خليوها 400 برك وديروا لها ديبار وخليوها تغسل. فوالا تغسلوه فرغانة. ها هي كيما راكم تلاحظوا فيها هنا هاو الماء قاعد يهبط وهنايا الماء راهو سخون بزاف او بوان لي ما نقدرش نمس الابلو. وبعد ما تكمل لا ماشين تاعي نجي نفتحها ونمسح لها داك الماء اللي يكون زايد سورتو هنا في الجوان. شفتوه بصح كيف مش مضاف ما بقاش كيما كان قبل لا. فوالا نحي هذا القجر. شوفوا معايا هنا كيفاش ولات مضيفة يعني مضيفة تشعل. نعاود نركب هذا القجر وها هي لا ماشين تاعي ترجع معايا جديده ونظيفه. وهكا نضمن لكم انها مش راح دير لكم ريحه في القش ولا تبقى ديما لا ماشين تاعكم نظيفه وجديده. وبهذا نكون وصلنا الى نهايه هذا الفيديو البنات. ان شاء الله تكون عجبكم ولا كان عندكم اي تساؤل طرحوه عليا في التعليقات. وما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في رواحكم ونلتقي مع فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.